شاركت معكم هاد الخريجة اللي درتها. خرجت نتمشى. للأسف ما كنديرهاش دايما، لكن مرة ما فيها بس الإنسان يخرج يتمشى ويشم الهواء نقي، وخاصة في آه، الصباح. الآن هاد اللحظة كنخرج في الصباح، لكن لقيت الناس سبقوني كيتمشاو ويديروا المشي كتصفوا الصباح. أحسن حاجة يقدر يديرها الإنسان قبل الفطور، قبل هي أنه يتمشى ويستنشق الهواء النقي ويرجع بصحة أحسن بنفسية أحسن. النفسية كتبدل من كنشمو داك الهواء نقي، الهواء طبيعي. كما كتشوفوا من بعد نهار ممطر اللي فات، نهار تاع البارح. الله. اليوم صبحت الأجواء صافية، ملي كتصبح الشتا كيصبح واحد اللمعان في الجو، بحال اللي كتغسل الطبيعة، تغسل البركان، حتى الجو كتصبح فيه واحد اللمعة، واحد الإشراقة. هذا هو اللي كاين. وقررت انني نخرج نتمشى. لا ماما إله قالت لي إلا هكا ما كيفاش لا بنادم قبل ما يفطر، قبل كل حاجة يخرج يتمشى. هي كمشي وكرياضة في نفس الوقت، وخرج ناخذ نفس جديد وطاقة جديدة في هذا المشي. المحلات حالين صافي. وكلشي محلول مع اقتراب يلا السنة الميلادية الجديدة. كيحلوا حتى في نهاية الأسبوع. هو في العادة كاع المحلات وخاصة تاع الملابس وحتى تاع الأكل كيغلقوا في نهاية الأسبوع. لكن على خلاف هاد الأيام المتبقية لنهاية السنة كيفتحوا كلشي كيفتح. كما كتشوفوا خرجت مبكرا نوعا ما، مع ان لقيت الناس سبقوني وكيتمشاو وكيديروا لا مارش. لانه شويه ويجيو دوك صحاب البلديه يشطبوا كاع هاد الربيع. مع فصل الخريف الأوراق تتساقط، مع أنها كتعطي جمالية للأرض، وإلا أنهم كيجيو كينظفوا كاع كل صباح كيفوتوا كينظفوا الطرقان كاملين في هذا الربيع، واخا غير ربيع متساقط كينظفوه. وكما كتشوفوا الإشراقة تاع الشمس تاع الصبح ما أجملها، وأنه الإنسان يتمشى في هذا الجو. يعني خصنا ما نعكسوش وهاد شحال ما تمشى الانسان راه مفيد للصحه ديالو. صورت بعض هذاك المناظر واللقطات معايا تليفوني وكنتمشى، وقلت علاش ما ناخذش لقطات ونشاركهم مع المتابعين تاوعي. ونحفز الجميع انه يزاولوا اي نوع من الرياضه كيفيد الصحه، لأن غير الجلوس في الدار كيؤدي للخمول، كيؤدي لواحد الركود في العضلات. خص بنادم ديما الحركة، ديما يتمشى. ما شاء الله. هنايا كيفيقوا بكري. هنايا راني خرجت مع ديك 8 ولا تلاقيت الشوارع عامرة، تقولوا راه 12 ولا، لأنها كيخرجوا بكري كيتمشاو كيرجعوا كيجلسوا في المقاهي قهوة وكيجلسوا يستمتعوا بأشعة الشمس، ولو أن الجو بارد. ماشي هاد الشمس يعني أن الجو حار، الجو بارد، ولكن واحد ما شاء الله، واحد الإشراقة، واحد السرور، نفسية مختلفة تماما و100%. على من الإنسان يصبح غير في الدار بين ربع حيوط. هاد المعلمة ولا هاد البلاصة الكنيسة كانت تاعهم كنيسة. كيجيو الناس كيتصوروا حداها، يجيو دوك يزوروها بزاف تاع الناس. راها كبيرة، انا درت غير فت عليها وراني فايته كنتمشى. يعني هاد النهار ماشي تاع التصوير ماشي، لكن تاع المشي ونتاع الحركه. كما كتشوفوا سبقوني الناس، والناس انا كنت غادي نخرج ما نتلاقى حتى شي واحد، لكن الشوارع عامره كلشي كيتمشى ما شاء الله. كلشي علاش كيكسبوا صحتهم،
كيفيقوا بكري هنايا. وكذا في اي بلاصه، في اي بلاصه كاين بزاف اللي كيخرجوا في الصباح بكري، كيخرجوا على الخامسة صباحا، يخرجوا هنايا بعدا بالضبط كتلقاوهم على 4 نتاع الصباح ل5، نلقاوهم يخرجوا. عندي جيران 4 نتاع الصباح ل5 يعني يبلعوا بيبانهم، نسمعوهم يبلعوا الابواب ديالهم باش يخرجوا يديروا يمارسوا الرياضه. عادي يوليو وياخدوا دوش ويمشيو للعمل ديالهم. يعني منضبطين واحد الدرجة في الحياة. لهذا أهم حاجة ما يهمش الإنسان يخدم ولا ما يخدمش، ولا ربات البيوت ولا، ولكن الرياضة هي ضرورية. ماشي الرياضة بمعنى الكلمة، يعني حتى واحد ما راه منضبط بالحركات أو بواحد النشاط رياضي خاص، لكن الانسان مره يخرج بكري، وكنركز على هذه الكلمه، يخرج بكري ويدير حركه ويتمشى. المشي راه جد مفيد بالصحه. انا من كنجلس واحد المده في الدار ونخرج نتمشى، كنلقى هذاك بحال كي بحال بزاف ما تمشيت، بحال من نرجع للدار نلقى واحد الضرر في الرجلين. ما عرفتش كيفاش نقول ديك الكلمه، بحال كنقولوا كيكون واحد الخمول في العضلات. هذه هي. جيت لنهايه الجوله، كملتها بالطوبيس كملتها بالطوبيس بالحافله، يعني باش نرجع للدار تمشيت. والان هذه نرجع في الحافله باش ندير الفطور ديالي ونفطر. خليتكم اعزائي في امان الله، ونتمنى تعجبكم الحلقه. وهذه ماشي حلقه كنقول، وانما هي كنوصي الجميع وخاصه النساء الماكيتات بالبيت انه يديروا واحد المجهود، ما يعكسوش، وكل صباح يخرجوا يتمشاو ولو غير نص ساعه، ولو غير اللي تمشاوه فيه البركه. لان داك الجلوس غير الاكل والجلوس في الدار والقيام بواجبات المنزل ماشي كافيين نقولوا احنا نتحركوا. لازم يعني ممارسات رياضيه وحركات، والمشي هو احسن حاجه. هذا جد نهايه الحلقه، نودعكم ونخليكم في امان الله. وكما قلت لكم هذه ماشي حلقه، شاركت معكم الجوله نتاع المشي اللي درتها في الصباح. والى موعد آخر إن شاء الله. نخليكم في أمان الله، والسلام عليكم.